غتكون شفتي الفيديوهات ديال هاد الحياة هاد الايام. قال لك اسيدي الربا هي السبب ديال غلاء الاسعار. وشوف لك، كنتي كتسناني نقول لك غلطين، وراه عندهم الحق. وانا نشرح لك، انا عندي ماستر في banking، يعني شو مغرق شوية في هاد العلم ديال الربا. نظن عندي الحق و les outils باش نشرح لك، باش نفهموا. اجي نشوفوا الرحله، الله ينعل امك. نفهموا، اجي نشوفوا الرحلة ديال الدرهم. بدات من عندي، شريت بها من عندك قرعه الماء. انت شديتي هاد الدرهم ومشيتي شريتي بها ستيلو. هذاك اللي باع لك ستيلو شد نفس الدرهم شرا بها بيمو لبنتو. يعني في هذه المدة كاملة هاد الدرهم سافرت ثلاثة المرات، باش تشري قرعه الماء، باش تشري ستيلو، وباش تشري بيمو. هذيك الدرهم هي M. شحال من مرة سافرات هي V، velocity of money. يعني كون كانوا غير الدراري في هذا العالم، velocity غتكون قليله. اما البنات كحال كيخسروا من هنايا، كيشريو ماكياج، السيكان، هذوك البنات هما اللي كيبيعوا لهم، كيمشيو كيشريو من هنا من هنا، يعني velocity غتكون طالعه. فهمتوني؟ قرعه الماء، ستيلو وبيمو هي ال real product، physical product، هي ال quantité. والثمن ديال هاد السلعة كاملة هو P. اهم حاجة في هاد المعادلة ماشي هي les variables، ولكن هي ديك تساوي. يعني الاطراف بجوج كيحسبوا لينا نفس الحاجة ولكن بطريقة مختلفه. هاد الحاجة هي ال nominal GDP. ما فهمتيهاش يا الزليزه، انا نشرحها لك. ال nominal GDP هي قيمة ديال السلعة كاملة اللي موجودة في هذا الاقتصاد اللي كاين، نعتبروا اقتصاد هو المغرب، يعني كاينه في المغرب كامل، فهمتي؟ غير هو من هاد الجهة كنحسبوها من الجهة ديال الناس اللي كيشريو، اللي هو انا وانت ومول بيمو، ياك؟ ومن هاد الجهة كنحسبوها من الناس البياع اللي كيبيعوا، فهمتي؟ علاش هاد اللعيبة كنعتبروها théorie؟ حيت هاد العلماء اللي اختاروا هاد اللعيبة اعتبروا بلا V اللي هي ال velocity وال quantité ثابتين. يعني الدرهم غتسافر مثلا ثلاثة المرات هذا العام، العام الجاي je pense pas انا غتسافر مثلا اكثر من اربعة المرات ولا اكثر من ستة المرات. تقدر تكون اكثر، تقدر تكون قل، ولكن غالبا تكون ثابت. وال quantité اللي غتباع هذا العام غالبا غتكون هي ال quantité اللي غتباع في العام الجاي، اكثر منها ولا اقل واحد شويه. داكشي علاش هاد العلماء اعتبروا في ال long terme هاد جوج ديال les variables غيكونوا ثابتين، وبالتالي باش نسهل عليك غنحيدهم بجوج وغتبقى لينا غير M تساوي P. يعني مني الفلوس كتطلع في الاقتصاد، الاثمنه كيطلعوا. غتجي تقول لي وتا صاحبي راه l'Europe مكحلينا كريديات، مالهم متحكمين في l'inflation؟ السبب ساهل، هو انه في المغرب عندنا ال crédit de consommation طالع. كناخذوا كريدي باش نشريو طوموبيل داسيا، باش نشريو الماكياج، باش نسافروا. اما في l'Europe الكريديات اللي طالعين هما les crédits اللي عندهم علاقة ب l'investissement. كياخذوا كريدي باش يبنيو دار، باش يصايبوا شركة ديال ستيلوات، فهمتي؟ ومني غاديين هما غيصايبوا شركة ديال ستيلوات، ال quantité ديال ستيلوات غتطلع. واخا الفلوس غتطلع، غتكون طالعه بنفس السرعة ديال الانتاج ديال الستيلوات، وبالتالي الثمن غيكون ثابت. وهذا هو الفرق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.